السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله وجدت لكم اللحم بالمجهول وعامر باللوز. بقاو معايا تشوفوا جميع المراحل وطريقه التحضير. قبل ما نبداو ما تنساونيش بلايك واشتراك للقناه وفعلوا الجرس. بسم الله على بركه الله. نبداو ان شاء الله نرقدوا اللحم. غندير واحد نص كاس ديال الماء. عندي هنا العطريه اللي غندير مع اللحم. عندي سكينجبير، البزار، شويه د العطريه ديال اللحم، عندي الخرقوم والملحه وتحميره، نص معلقه من الحاجه. بسم الله. اللي كيبغي السمن يدير شويه، تعرفوا اللحم كيبغي السمن. انا عندي ولادي ما تيبغيوش ليا السمن بزاف، ما كنستعملوش. بسم الله. غنبدا نرقد اللحم. نحاول نوصل ليه كاع العطريه. صافي غنغطيوه غنخليه واحد الساعه د المكانه بعدا يرقد. اللي عنده الوقت، اللي ما عندوش صافي غير يردو يطيب، غير ينقص عليه العافيه. انا غنخليه يرقد واحد شويه. عندي هنا واحد شويه ديال اللوز درتو هنا في الماء، غسلتو، غنديرو غير يغلي عليه شويه الماء، صافي نطفي عليه باش نفسخو ان شاء الله. صافي من بعد ما ارتاح ليا اللحم، دابا غنستفو في الطاجين ان شاء الله. بسم الله. صافي ديك العطريه ما غتضيعش، غنديروها من الفوق. بسم الله. غندير قبيطه الربيع ما بين القزبر والمعدنوس، نديرهم هكا نغبرهم في اللحم هكا. الثومه واحد 3 د الفصوص ما قطعتهم ما والو، غنديرهم هكا في وسط اللحم. عندي واحد 2 عويدات ديال القرفه، هاد البصله غنديرها بديك العطريه اللي بقات عندي هنا باش تاخذ ليا كاع ديك العطريه ما تبقاش تضيع. صافي غنديرها من الفوق. عندي هنا شلطت واحد البصله كبيره. صافي دابا غنغطيه وغنردو فوق البوطه. البوطه غير مهيله، ما تجهدوش عليها. صافي خليوه دابا على العافيه مهيله، ومره مره قلبوه غير يبدا يتشحر. غادي نبقى نمشي معكم مرحله بمرحله ان شاء الله. يبدا يتشحر كل ساعه كل مره، قلبوا اللحم باش يجيكم محمر من جوج جوايه. بسم الله. صافي بدا كيطيب عندي، غادي نقلبو. بدا كيتشحر، غنقلب كاع دوك الطرف ديال اللحم. الريحه ديالو تبارك الله طالعه كتشهي. دابا غادي نزيد واحد شوية ديال الزيت اللي كان عندكم، كانت زيت المائدة، كانت زيت البلدية، اللي كنزيدوه واحد نص كاس ما عامرش. صافي غنبقى عليها هكا حتى غادي يطيب ان شاء الله. مرة مرة غادي نبقى نجي نقلب هاد اللحيمات كما درت دابا حتى يطيب ونتلاقاو ان شاء الله. ها اللوز ديالنا من بعد ما غليته في شوية د الماء، غير كيطلع ديك الغليه الاولى صافي طفيو عليه وحيدت ليه القشرة. انا كنقليه، درتو في الزيت بارد، ما تخليوش الزيت تسخن عاد ديروا عليها اللوز باش كيجي هكاك مقرمل لا من برا لا من الداخل. والطاجين ديالنا هو كيطيب، هانتوما كتشوفوا راه طلق الماء، راه ما درت ليه حتى قطرة ديال الماء، ها الماء ديال البصله واللحم ها هو ان شاء الله راه وصل نص طيبة قريب يطيب. صافي غنتسنى على اللوز يطيب ونرجعو ان شاء الله. بسم الله. عندي هنا واحد شوية ديال المجهول اللي جبتو نتوما على حسب الافراد، ولا بغيتو تكثروا كثروا، بغيتو ديروا غير القياس ديروه. انا جبت هكا واحد شوية. ضروري هاد الوصفة خصكم ديروا فيها المجهول، حيت هو شوية شاد راسو قاصح الا فار باش ما تيجيش رطب بزاف، تيبقى شاد راسو. هكا دابا راه مسحتو ما غسلتوش، غير مسحتو بزاف نقي وهذا ناشف شوية فازك شوية. صافي دابا غنحيد ليه العظم هكا، حيدت ليه هذيك سميتها اللي كتكون هنا ومسحته مزيان. صافي غنبقى عليه هكا حتى غادي نحيد ليه العظم، وكنحاول نسدو كما كان، ما تخليوش محلول. صافي هنا درت البرمة فيها شوية د الماء ودرت فيها واحد شوية د الحامضه على حسب الكحوليه ديال البرمة ما تكحلش. صافي غندير هذاك التمر ديالي، ملي يغلي الماء غير يطلع واحد شوية، ما تخليوهش يفور بزاف، غير واحد شوية وطفيو عليه وحيدوه. انا غنسد عليه دابا ونخليه غير يفور التصويره الاولى ونحيدو. والطاجين ديالنا هانتوما كتشوفوا راه غادي يصلع ملي كيطيب، غير يشرب داك الماء صافي تبقى فيه غير الزويته ديالو. صافي كما تتشوفوا المجهول ديالنا راه فورتو كما قلت لكم. هذا المجهول هو اللي تفورو، ما تفوروش شي واحد اخر باش ما يضيعش لكم. هذا واخا يفور ما تيضيع ما والو، تيبقى صاين. دابا ان شاء الله غادي نعمروه باللوز، وكل واحد عاوتاني اللي بغى الكركاع اللي بغى. انا هكا درت اللوز. هانتوما هكا المناسبات وهاد الوصفة الصراحة ديال الصحراوه، الناس اللي عندهم التمر تبارك الله، الناس معروفة بالتمر وبالكرم ديالهم. تحياتي للصحراوه فين ما كانوا، هما تبارك الله عندهم التمر، جميع الانواع ديال التمر، وهكا تيلعبوا على الحاجة واخا كاع ما تجيكش الفكرة انت دير التمر، ولكن هما تبارك الله راه يخدموا بالشريحه، يخدموا بالتمر، باي حاجة. هكا ديروها طويلة باش تدي لكم، ما تديش لكم l'espace، باش تخلي لكم الاخرين فين يكونوا، وحتى المنظر ديالهم تيجي زوين. دابا ان شاء الله غندير واحد شوية الزبدة هنا، نخليها تذوب. صافي دابا ملي ذابت غندير داك التمر ها باش ياخذ ليا ديك اللمعة، باش كتجي فيه ديك اللمعة فوق الطاجين. وحاولوا ملي تكونوا تتحركوا حاولوا ما تزلعوش، وصلوا ليه الزبدة كامل. غنبدا نقلبوها شوية بشوية باش ياخذ ديك اللون ديال الزبدة. نتوما خفتو تحرقوا، ديروا جوج عواشق وبقاو تقلبوا شوية بشوية، غير تلحقها الزبدة هكا صافي راه الزبدة دايبه. صافي غنطفي عليه صافي. بسم الله. هانتوما كتشوفوا الطاجين ديالنا الصلاة النبي راه بقات فيه غير ديك الزويته ديالو. حنا دابا غنستفو التمر. بسم الله. صلاة النبي راه اللحم طايب زبدة. صافي واحد شوية د اللوز بقى ليا من هذاك اللي عمرت به، غندير شوية من الفوق كاضافه صافي. صافي الصلاة على النبي. الطاجين ديالنا. ما تنساونيش بلايك واشتراك للقناة وفعلوا الجرس، وتبارك الله عليكم.